سلام nos chers clients، مرحبا بكم، j'espère كاع تكونوا bien وبخير. Alors اليوم جيتكم في live جديد. اليوم رانا في محل تاع فرنونفيل. Normalement توحشتوه، هذه شحال ما درت لكمش live هنايا. بغيت غير نقول لكم معلومة صغيرة واللي هي اللي يبغوا يجوا يضربوا طله في محلات جوي، donc غادي تلقوا à partir de demain ان شاء الله غادي تلقوا في خدمتكم محل تاعنا تاع فرنونفيل ومحل تاعنا اللي جاي داخل في العقيد لطفي جوي هوم. Donc غادي جوي تاع بيلفيو وجوي تاع يغمراسن غادي يبلعوا temporairement غير بلا ما تخافوش. Donc ما غاديش يبلعوا دائما، c'est juste يومين ولا 3 ايام، ما تخافوش، ما غاديش نطولوا عليكم، c'est juste pour des raisons des travaux. Donc بلا ما تنجموا تجوا للمحل تاعنا تاع فرنونفيل ولا جوي اوم اللي جاي في العقيد لطفي. حاجة واحدة اخرى تاني، اليوم علاه جيت باش ندير لكم شوية صوالح تاع البرد، parce que على بالي بلي البرد نطلق خطره واحده، surtout les clients تاعنا hors ولاية جهة الشرق، على بالي بلي الثلج بدا يصب عندكم et tout. قلت علاه ما ندير صوالح تاع les vestes، les manteaux، صوالح تاع les affaires اللي غادي تلقوهم عندنا moins cher. Donc ماذا بينا تاني تبروفيتو، و même la livraison كاينه حتى لباب الدار، donc ما عليكم ما تخافوا. حاجة واحدة اخرى تاني، بغيت نفكركم محل تاعنا فرنونفيل وين جاي. على بالي بزاف منكم يعرفوه، mais معليش نعاود لكم. Donc فرنونفيل هذا هو، voilà، غادي تلقوه مع هذا الطريق اسيل. عندكم ال rond-point تاع Palais d'Or لهيها تحت، ديروا ال rond-point تطلعوا معاه نيشان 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 نيشان، عندكم لهيها في ال feu rouge تدوروا à droite، تعاودوا تهودوا، voilà، directement وانتم وصلتوا. Donc normalement ماشي بعيد بزاف لو كبر الحق. غادي ندخلوا في رحبه ونبداو نشوفوا، غادي نضرب لكم طله خفيفة في الاوض. Donc غادي تضربوا طله خفيفه. علاش راكم دايرين بركوكس؟ Non، ماناش دايرين بركوكس مدام، رانا دايرين des promos شابين. Donc في الان غادي نبدا لكم بهاد ال doudoune، puisque قلت لكم بلي غادي ندير لكم صوالح البرد شوية. Donc راه عندنا les doudounes في الام وراكم تشوفوا جايين هنايا في الظهر يدفوا bien. تما شوف، على بالي بلي شغل عندنا يدينا يبردوا بزاف في الظهر تاني. Donc عندنا les doudounes في كاع les couleurs presque. شوف جايين doublés et tout، شوفوا من الداخل. Donc جايين شابين. عندنا تاني les pulls en lin يدفوا bien. Donc les pulls en lin وديروا فيستا خفيفة من الفوقه. راه عندنا presque كاع les tailles، هادو كاين هكا imprimé وكاين اللي جايين simple. لي يبغوا les sweats تاني راه عندنا فيهم des promos، كانوا يديروا 239 راهم يديروا 199 الف. شوف عندنا presque كاع les modèles. كاين تاني des vestes خفاف اللي يبغوا les vestes خفاف، وكاين تاني les cachemires. على بالي بزاف يبغوا les cachemires ويحوسوا عليهم بزاف، كيما هادو بزاف les clients تاعنا hors ولاية داو منهم وعجبوهم، sont satisfaits. كاين اللي داو بالزوج بالثلاثة. شوفوا في ال noir كي شباب و la bonne qualité. كاين تاني هكا في ال gris foncé وكاين في ال gris clair. شوف كاين des découpes شابين. ايه وبغيت نوريكم تاني هاد les doudounes اللي جايين sans manches يديروا 249000. كاين في ال noir، كاين في ال gris، وكاين في ال bleu nuit. Bleu nuit هي اللي تعجبني بزاف. Les tailles فيهم من S حتى ال XL. شوفوا من تحت كي جايين. Donc هادو يديروا 249000. كاين تاني اللي يبغوا هاد les pulls اللي يجوا بال demi-fermeture، هادو كاع جايين simples فيهم les tailles، oui disponibles. كاين تاني هاد les vestes. Bon هاد les vestes غادي نقول لكم غير حاجة، هادو vraiment يدفوا، parce que des fois الموديل ما يبانش غاية في les photos كي نحطو لكم في la page، mais هاد الموديل رانا دايرين فيه promo و vraiment يدفي bien، qualité تاعه شابه. شوفوا الداخل كي جاي، فيه هكا en velours يجيب les boutons، فيه في ال marron، في البيج. كاين تاني هاد la couleur شابه. و donc من الداخل جايين مبطنين bien. شوفوا donc هادي تلبسها بالك تبان لك خفيفة، mais هي تدفي غاية. شوف ها ولا المسيو قال لكم هذا وين خرجت من عندكم سلعه شابه الله يبارك. كاين فرع جوي في باتنا؟ Non monsieur، حنا les magasins تاعنا كاع هنا في العقد، هنا في وهران عندنا زوج ثلاثة في العقد لطفي وواحد في يغمراس. كاين تاني اللي يبغوا هاد les vestes كيما هكا، كاين اللي يبغوا les cardigans يتبلعوا من الفوق حتى لتحت، ديروا معاهم des chemises. كاين في ال marron، في ال noir، ال grenat، ال gris، ال marron. شوف. Les chemises ثاني كاينين، mais على بالي بلي دروك وقتهم les chemises، راهم normalement طلق البرد خطره واحده. Donc دروك غادي نطلع معكم الفوقه لل enfants ونوري لكم garçons fillettes. بغيت ثاني نوري لكم هاد la tenue، شوفوا شحال شابه، جاية veste cuir. شوفوا ال cuir تاعها كي راه يبان qualité. شوف، انا ماريين معاها chemise noire، وراه كاين pull هذا jeans وال pantalon noir وال baskets، donc tenue شابه. نطلعوا دروك لل enfants. Les cols roulés كاينين، واه، كاشمير فيه les tailles. واه، قالت لك ماذا بيك قولي لنا الثمن تاع من حاجة وتوريها. D'accord، دوك نقول لكم. شوفوا هاد ال tenue شحال شابه. Bon، هاد la veste هي la meilleure، تعجبني بزاف في ال enfants. شوفوا كي شابه جاية في ال beige. Donc شوفوا la tenue كاع شابه. كاين ثاني كيما هكا doudoune sans manches مع pull en lin والسروال وال baskets وال casquette. واذا تبغوا تاني des ensembles واجدين كيما هذا ensemble فيه 3 pièces. كاين تاني هذه la veste رانا مارينها مع بونطالون، وهذا ensemble واجد. كاين تاني des vestes. قلت لكم les clients تاعنا hors ولاية جهة الشرق وكاع، على بالي بلي راه كاين vraiment البرد بزاف. مسيو قال لكم ما شاء الله، غير البارح جيت وشريت عندكم فيستا. Eh ben j'espère monsieur عجباتك. Les prix تاع les cachemires دوك نعاود نهود نوريهم لكم. بغيت نزيد نوري لكم ما هنايا les vestes. شوفوا شحال راه كاين le choix. كاين تاني اللي فيهم promotion، اللي كانوا يديروا 599، لا، 549، ولاو يديروا 399 mille. وكاين presque كاع les couleurs، كاين ال beige، ال gris، ال bleu nuit، ال noir، وكاين même كيما هكا في ال rouge وال rose. شوف يجوا بالريش. كاين تاني هادي bon prix بزاف، دير غير 199 الف. هاد la couleur تاعها شابه. تاني كاين هادي تاني bon prix بزاف، كانت دير 349، هي déjà bon prix، ولات دير 249 mille. كاين تاني واحد الحاجة بغيت نقولها les clients تاعنا اللي يرسلونا في الميسنجر. كاين اللي يقولوا لنا باللي ما كنتش تريبوندو et tout. Donc كاين اللي راهم قالعين هذيك راهم désactivés باش ما نجموش نريبوندوهم. Donc نشوفوهم باللي راهم راسلين بزاف تاع les messages، بصح ما نقدوش نريبوندوهم parce que هما راهم désactivés. خاصني grenouillère تاع عامين، صح. دوك نطلع لل bébé ونوري لكم. راني هنا في ال fillettes، غادي نوري لكم شوية تاع les vestes، شوية تاع les pulls en lin. كاين تاني les manteaux، شوف من l'âge الصغير حتى l'âge الكبير. وين الحانوت؟ رانا في magasin تاع فرنونفيل اللي جاي في الطلعة تاع ال rond-point تاع Palais d'Or. كاين توصيل، واه، 58 ولايه. نجمو ترسلونا في الفايبر ولا ميسنجر ولا même واتساب. كاين اللي يبغوا تاع الريش كيما هكا، شوف. كاين تاني les pulls demi-saison كيما هكا جايين simples شابين، راهم يديروا غي 149 mille. شوفوا هذا شحال شباب. شوفوا راه كاين بزاف تاع les motifs، هادو كاع راهم يديروا 149 mille. Veste تاع بنات راني وريتهم لكم، تنجمي تعاودي تفرجي ال live من ال début وتشوفي. كاين تاني les pulls en lin، هادو فيهم les tailles من 4 حتى ل 14. كاين هكا في ال gris، كاين في ال jaune، كاين هكا في ال blanc. كاين تاني واحد la couleur تعجبني، شوف في ال bleu، هادي شابه بزاف. فيهم les tailles من 4 حتى ل 14. شتاني بغيت نوري لكم. كاين تاني هاد les vestes لي جايين en skaï، كاين تاني في ال rose، كاين تاني في البيج. شوف كاين تاني des ensembles، راني غير نقول لكم نزيد نوري لكم. شوف parce que des fois les clients تاعنا يقولوا لي شراه كاين جديد، شراه كاين جديد، donc راني نسيي نوري لكم à peu près كاع شراه كاين عندنا جديد. نزيد نوري لكم. ايه راه كاين تاني les ballerines، كانوا يديروا 180 الف، راهم يديروا 119 الف. L'affaire نيشان. وكاع هاد الغاشي تاعي. كاين ثاني des sweats جدد، شوف. ها هكذا قباها، هذا تخرب الصوالح، شوف فيا. Côté sous-vêtements تاني غادي تلقوا عندنا presque كلشي. راه كاين les bustiers، راه كاين des ensembles كيما هكا يجي به ب slip تاعه، راه كاين تاني les bustiers كيما هكا، كاين des pyjamas، les ensembles. ايه صبروا صبروا، نوريكم حاجة importante بزاف واللي هي les bonnets. كاين les bonnets هادو راهم يديروا 69,000، هادو كاع les modèles presque يديروا 69,000. هذا يدير 59. شوف فيه في ال grenat، في البيج، كاع les couleurs. بغيت ثاني نزيد نوري لكم les demi-bottes ولا les godasses. شوف كاين هكا في ال brillant، شوفوا شحال شي يشبه. كاين هكا les pointures، كاين صغار وكبار. كاين هذا ثاني، شوف عندنا des motifs شابين. عندكم بليغي ولا les sandales femme؟ واه كاين، دوك نطلع لل femme ونزيد نوريكم. كاين تاني genre هكا تبغوا تجي كي ال basket، يستغلها basket و en même temps demi-botte. شوف دفي bien، شوف هاد les pulls demi-saison toujours راهم كاينين، هادو اللي يديروا 69,000. Les chemises تاني hiver ما راهمش كاينين غير في ال femme ولا في ال homme، راهم كاينين même تاني في ال fillettes ويديروا 229,000. غنوريهم لكم في ال rose، ال rose شابه. Bon راكم تشوفوا فيها normalement كاين في ال rose، كاين في ال vert، كاين في ال orange، كاين vert bouteille ثاني، وكاين الموف. شوف donc راه كاين بزاف. كاين تاني هادي عجبتني، شوفوا كي جاية من les manches تاعها، جاية شابه، تجي شابه في اللبسه. ورينا parka bébé 2 ans. D'accord دوك نوري لكم les godasses راهم à partir de 399,000. Donc ندخلوا لل garçons. Donc هنا في ال magasin غادي تلقوا عندنا presque كلشي، غادي تلقوا عندنا garçons، fillettes، bébé، enfants، femmes، وثاني cosmétiques و jouets. كاين les pantalons تاع الجين، نبدا لكم بال jean. Donc بزاف يسقسونا على ال jean، و généralement ال jean هو اللي يدفي في المشطه. Donc كاين ال clair، كاين ال foncé، كاين ال noir، كاين ال gris تاني clair كيما هكا. Donc هادو كانوا يديروا 219، راهم يديروا 199. كاين تاني les vestes، شوف هذه اللي قلت لكم عليها تعجبني بزاف، جاية classe في لبستها. شوفوا عندنا les vestes vraiment variété كبيرة بزاف. Les godasses كامت ليه، كاين هكا اللي جايين en daim، نوري لكم la couleur اللي تعجبني. كاين هكا في ال vert، كاين هكا في البيج تاني بال marron، ال noir، ال bleu nuit. Bleu nuit تاني جاي شباب بزاف، يجي شباب مع البيج. 6. هادو كاع ليكم تشوفوا فيهم normalement فيهم 6. وين الحانوت؟ واش من ولاية؟ في وهران، في فرنونفيل مع طلعه تاع ال rond-point تاع Palais d'Or. غادي نزيد نوري لكم ثاني les pulls en laine، هادو ثاني فيهم من 4 حتى ل 14. كاين هادو اللي يجي هكا هنايا الجيب فيهم، كاين هكا à rayures بال noir بال bleu nuit، كاين ثاني في ال simple اللي يبغوا simple، كاين ال beige، ال vert، وراه كاين ثاني les doudounes sans manches. عاد شوفوا ندور منا نوريهم لكم غاية. اوالو هادو دخلونا جدد، arrivage جديد. Doudoune كاين كيما هذا يدير غي 349، هادو les doudounes راهم يديروا 349. فيها في ال bleu nuit، في ال noir، وفي ال vert. Parka bébé garçon 2 ans fillette ولا garçon. كاين تاني les ensembles jogging هكا les ensembles، كاين تاني les sweats capuche. ورينا les chemises تاع الرجال، les chemises monsieur وريتهم لك، نجم تعاود تتفرج ال live في غردك وتعاود تشوف les modèles تاع les chemises. Les pulls en laine garçon à partir de 249,000 هكا. عندنا تاني les pantalons، les pulls demi-saison هادو اللي يعجبوكم. ثاني راهم كاينين، عندكم تشرو زوج ثالث gratuit. les tailles فيهم من 4 حتى ل 14. كاين ال blanc، ال vert، vert normalement مازال ما وريتها لكمش. شوف كاين ثاني كيما هكا، كاين ثاني Dragon Ball اللي يبغوهم. شوف ما كاين presque كاع les couleurs. شوف donc هادي تنجمي تخطفي له خطره وحده، تدي له deux achetés troisième gratuit ويبدل بيناتهم. كاين تاني les chemises فيهم برومو، كانوا يديروا 249 راهم يديروا 199 الف. oui madame اللي سقستني قالت لي كاين تخفيض، oui كاين تخفيض. شوف شنو نزيد نوريكم. ايه راه كاين تاني les ensembles، هادو دائما نبغي نهضر لكم عليهم. هادو les ensembles 3 pièces، donc هادو تنجموا تشروهم من دروك تخطفوهم لهم للعيد، ولا تنجمي تشريهم parce que راهم برومو وتنجمي تستفادي من صوالح ثلاث صوالح. عندك pantalon وال pull وزيد la veste ب prix شباب. ورينا les baskets بنات، كاين cape تاع النساء واه يديروا 219000. شنو نزيد نوري لك؟ كاين تاني هاد les baskets ولا les ميتش اللي راهم يديروا غي 100000، كانوا يديروا 149. شحال من خطره نوريهم لكم. شوف donc les pointures sont toujours disponibles. شوف كاين presque بزاف تاع les motifs، هادو كاع راهم يديروا 100000. كاين تاني هاد les pantalons jogging فيهم les tailles normalement من 6 ولا 4 حتى ل 14. كاين هكا في ال grenat، كاين ال orange، ال gris، ال bleu nuit، gris foncé، عاود ولينا ال orange، وكاين bleu nuit شتاني. وكاين تاني pull demi-saison simple، عندكم كي تشرو زوج ثالث باطل. جيليه تاع الرجال واه كاينين sans manches يديروا 249000. Parka garçon bébé، كاين parka garçon bébé. ساعة غادي نروح لل côté garçon ونوريكم، نشوفوا في رحبه الا كاين parka garçon bébé ولا لا. بغيت ثاني نوريكم côté تاع sous-vêtements puisque غادي تلقوا كلشي. كاين هكا جيليه تاع رجال مسيو جمال، oui disponible. كاين هكا لي راحوا لي اسمهم، وكاين ثاني les boxers، كاين les ensembles هكا sous-vêtements، وكاين ثاني هادو les collants. شوف يديروا 59000، les collants يتلبسوا تحت السراويل. وكاين تاني les pyjamas اللي عجبوكم، هادو يديروا 119000 la marque جونز. وكاين تاني les pantoufles اللي راهم يديروا غير 69000، و les pointures فيهم يوصلوا حتى ل 35. شوف كاين bleu nuit، ال gris. شحال السراويل هادوك تاع survêt يديروا 99000. كاين تاني survêtement تاع l'Algérie. في ال côté bébé غادي تلقوا les ensembles هكا jogging، كاين تاني les baskets، كاين هادو تاني double face هادو تاع les équipes، كاين les pulls en laine، les vestes، les sweats. شي تاني؟ وهنا كاين côté classique، كاين بزاف يسقسون على ال côté classique. كيما هاد الشميز دخلتنا جديدة، فيها هكا في ال bleu وفيها في ال blanc، donc جديدة. فيها تاني l'âge من 4 حتى ل 16. توصيل كاين oui 58 ولاية. كاين تاني les ensembles هادو كلاسيك بالنسبة للناس اللي عندهم معراس et tout، راه عندنا بزاف صوالح كلاسيك. كاين تاني les sweats كيما هذا يعجبني، معليش نزيد نوريها لكم. كاين هذا في ال bleu nuit تاني، وكاين هاد la couleur nude. شوف cachemire homme، عندنا les couleurs marron، bleu nuit، gris، gris souris و noir. غنطلعوا دروك في رحبه لل femmes، نضرب لكم تاني دوره خفيفة على الصورة. شوفوا هاد ال tenue شحال شاب. نبعتوا لي الولاية، واه نديروا 58 ولاية la livraison. شحال survêt تاع l'Algérie دير؟ Normalement دير 180000. هنا غادي نطلعوا الفوقه، غادي تلقوا ال nouveau-né وغادي تلقوا ال femmes. شوفوا ال variété تاع les sacs اللي راهم جدد شابين، تقولوا ندوهم كاع. جيليات مسيو جمال، جيليات كاينين. Les vestes cuir في l'original، oui، تاني disponible cuir. راه كاين تاني في ال femme، كاين les valises، كاين les sacs، كاين les blazers، les pantalons classiques jean، كاين تاني كيما هكا اللي جاي يجوا ب les poches. Bon، هنا في ال femme غادي نبدا لكم بال chemise hiver. شوفوا، كاين هكا في ال vert، كاين في ال rose تاني مع هادي بونطالون تاع les poches. كاين تاني هادي جديدة اللي تتلبس double face، فيها في ال rose، في ال bleu، bleu nuit. كاين هادي تاني تتلبس double face، puisque les vestes تاع الريش راهم tendance. شوف، هادي شابه بزاف هادي. كاين تاني les pulls en lin، هادو راهم برومو، كانوا يديروا 229، راهم يديروا 159 mille. هذا تاع فرنونفيل. شوفوا، ال magasin تاع جوي بيلفيو يغمراسن غادي يبلعوا هاد اليومين ولا كاع 3 ايام à cause des travaux. Donc كاين تاني les pyjamas كيما هكا، تاني فيهم برومو، عندنا بزاف les promos. كاين تاني les collants، deux achetés troisième gratuit. كاين ال gris، ال rouge à fleurs، كاين blanc، blanc cassé، noir، ال gris. راه كاين تاني les pantalons pyjama يديروا 69,000. شوف les tailles، تاني كاينين من M حتى double XL. Les bustiers راهم غير 29,000. شوف، 29,000. في ال côté sous-vêtements تاني غادي تلقوا بزاف le choix. عندنا هكا les slips، راه عندنا تاني les packs de slips، راه عندنا les soutifs، ولا تاني غادي تلقوا les ensembles واجدين كيما هكا تاع عرايس وكاع. كيما هكا هادو راهم واجدين، يجي le pack كاع ensemble soutif مع le slip تاعه. كاين تاني كيما هكا des pyjamas يجيو حامين غايه. Donc هادو كانوا يديروا 180، راهم يديروا 139. شوف، شوفوا هذه تاع ديزني، شابه بزاف، تجيبيها بال pantalon. Donc في ال côté sous-vêtements تاني غادي تلقوا بزاف le choix. باش نزيد نوريلكم، ايه، les robes تاني راهم كاينين، veste تاع نسا. صبري تشوفي، نزيد نوري لك من هيه les doudounes. كاين هكا les vestes doudounes ولا كيما هكا، كيما هادي، بزاف les clients تاعنا تاني كانوا يحوسوا عليها، فيها في الطويلة وفيها في القصيره. شوف، donc هادي vraiment qualité، كي تشروها ما تندموش عليها، تتبلع ب les boutons ولا بالسلسله. فيها في ال marron، فيها في ال bleu nuit. شوفوا الريش تاعها كي شباب. راه كاين تاني في ال blazer les promos. شوف، في les blazers تاني راه كاين les promos. كيما هذا كان يدير 600، راه يدير 469. كاين هذا تاني كان يدير 600، راه يدير 469. Les bottes اللي عجبوكم، شوفوا في la réalité كي شابين، la qualité. اش بغيت نزيد نوريكم؟ ايه، la dame اللي قالت لي pyjama، cardigan، oui كاينين. راه عندنا الموديل اللي كان يدير 180 وراه يدير غير 99. ها voilà، فيه هكا، فيه في ال noir وفيه bleu nuit هكا، شوفوا، وكاين هكا في ال rose. اللي قالت لي les pyjamas، كاين هادو اللي فيهم promo. Les baskets femmes 249 mille. وكاين تاني هادو اللي يجو شوية دافيين. دوك نروحو لل côté bébé. شوفوا كشباب، côté bébé تاني عندنا بزاف le choix. شوفوا، غادي نوريكم غير هكا à peu près. شوف، كاين تاني des pantalons في ال bébé bon prix، يديروا 99,000. كاين les vestes اللي يعجبوكم، هادو la marque جونس، فيهم في ال rose، ال vert، noir وال beige. كاين تاني هادي فيها برومو، كانت دير 449، راهي دير 349. كاين les ensembles واجدين، كاين bébé فيه تاني les ensembles. كاين هذا. كان يدير 129، راه يدير 99 الف. شوف فيه même تاني كيما هكا، فيه بزاف تاني تاع les couleurs. كاين تاني même في ال garçon les vestes. شوف، est-ce que كاين veste cuir في l'original تاع الرجال؟ oui madame، كاين في ال veste cuir. نجمي تجي déplacer وتشوفي. déjà في ال live راني موريت لكم واحد ال style، تنجمي تضربي طله وتشوفيه. شوفوا تاني les grenouillères اللي راهم كاينين. كاين ثاني هكا 3 pièces ب 149 mille. Les sacs à maman، les landaus. Côté cosmétique تاني puériculture كبيرة وصغيره، صوالح الدوش. شوف كاين تاني les maxi-cosy، les sièges auto، les lits، مشايات. شوف jouets. Donc هنايا غادي تلقوا كلشي في ال magasin تاع فيرنونفيل، ما غاديش كاع تنغبنوا هاد اليومين. Donc لا كاش حاجة بغيتو تضربوا دوره ولا تنجموا تجوا لجوي تاع فيرنونفيل وتشوفوا، ولا كاش حاجة راكم تسكنوا بعاد نجموا اي حاجة عجبتكم ديروا لها capture d'écran وصلوها لنا في الفايبر ولا واتساب، توصلكم حتى لباب الدار. ما تنسوش تبارطاجوا لنا ال live ومرحبا بكم.